اكو نعال بيجن يعرف صاحبة هاي؟ ايوه، كان بعرصي. عبد القادر، قبل لا اختم وياك، بس قول لي ماذا بعد ال40؟ 41. اكبر محافظة في العراق، ابلع. بغداد. ها، شنو؟ لا، انت حدد له من حيث السكان ام العدد؟ السكان ام العدد؟ النوادي الليليه، تمام، مو بيها بنات يشتغلون، صح ولا لا؟ يطلعون باجر يومي ولا لا؟ مو لا اني غلطانه؟ لا، انت اعرف، انا ما ادري والله، ما فاهم. اسمع قران من عندك عذب. شعر، عندك شعر؟ ابو واي، والله العظيم صار لنا ساعتين، شوف. هذا الماي. الله شاهد الله، السلام عليكم. هذا الماي. انا بحب واحد، كيف بدي اعترف له؟ لا تعترف له، اني كمان بالكاكاو. لك هاي شنو؟ دا اصور نفسي، هاي شلون؟ لك هاي دا اصور على نفسي. وبعدين تعال اقول لك، يا واحد قال لك رسليه نخلة دقل ومن تثمر حبابوك؟ لا، بنات المقاطر ما هن دقل ولا ثمرة حبابوك. انا رسليه تبرزي تمر ومش خابر حيو نزلت الميوه. اذكر حيوان من حيوانات ليس لها أسنان. الاسد. ليس لها أسنان. اسد. ليس لها أسنان. الاسد. التمساح. بس يطلع وجهه شنو كذا. سيدي، اقنع الرفاع. بس ملابس. بس ملابس طلعت حلوه. ايه. لا، انت بدون ملابس، يعني حتى لو غير ملابس.